تصدر اسم الممثل والمخرج الأردني أشرف طلفاح محركات البحث على مواقع التواصل الاجتماعي بعد وفاته صباح اليوم داخل مستشفى القصر العيني بعد إصابته بنزيف في الدماغ ودخوله في غيبوبة. وكان قد تواجد الفنان الأردني أشرف طلفاح على مدى الأيام العشر الماضية للاستعداد لعمل فني جديد. أما من هو الفنان الأردني أشرف طلفاح؟ ممثل أردني من مواليد 8 مارس عام 1975، حاصل على بكالوريوس في التمثيل والإخراج من جامعة اليرموك عام 1997. بدأ أشرف طلفاح مسيرته الفنية في عام 2006. قدم أعمالا درامية مختلفة منها المسلسل الأردني البدوي الشهير رأس غليظ، إلى جانب العملين التاريخيين الأمين والمأمون دعاء على أبواب جهنم. وكانت الأجهزة الأمنية قد تلقت بلاغا بوجود متوفي في شقة داخل منطقة بيت العيلة في دريم لاند، وعلى الفور توجهت القوات واختارت الإسعاف التي نقلته إلى المستشفى في محاولة لإسعافه، إلى أنه لفظ أنفاسه الأخيرة داخل المستشفى. في الوقت الذي قال محمد يوسف العبادي نقيب الفنانين الأردنيين أن الوفاة نزيف في الدماغ ودخوله في غيبوبة. ويتواجد في مصر شقيق الفنان الأردني لتحديد وقت نقل جثمانه ليتم دفنه في الأردن. وقالت مصادر أمنية إن قسم شرطة أول أكتوبر تلقى بلاغا بوجود شخص متوفى بالعقار رقم 219 بيت العيلة في دريم لاند، وعلى الفور تم الانتقال والفحص، وتبين وجود أشرف سليمان سالم 47 سنة، ممثل ومخرج أردني الجنسية ومقيم في محل البلاغ. وأضافت المصادر على الفور تم اختار الإسعاف التي حضرت وحاولت إسعافه ونقلت الممثل إلى المستشفى، وتم إدخاله العناية المركزة حتى لفظ أنفاسه الأخيرة. وإن الفنان الأردني متواجد في القاهرة منذ 10 أيام لتصوير مسلسل. وتابعت المصادر إن الأجهزة الأمنية تكثف من جهودها لإنهاء التحريات الخاصة بالواقعة وما إذا كان هناك أي شبهة جنائية في الواقعة. وتم اختار النيابة والجهات القضائية التي تحفظت على التقارير الطبية الخاصة بالمتوفي. وأكد شافع طلفاح شقيق الفنان أشرف أن شقيقه تعرض للاعتداء في شقته يوم الخميس الماضي في جمهورية مصر والعربية، وبقى في حالة إغماء حتى مساء السبت. وبين شافع أن الفنان ذهب إلى مصر قبل أسبوعين بهدف إكمال دراسة الدكتوراه، وفي مساء الخميس الماضي فقد الاتصال معه تماما، الأمر الذي دفعنا للاتصال بأصدقائه للإطمئنان عنه. وأضاف بعد معرفة مكان سكن الفنان ذهب أصدقائه إلى الشقة مساء السبت ليتفاجأوا بوجود الأجهزة الأمنية في المكان، وقد تعرض للضرب على رأسه وكان في حالة غيبوبة لمدة يومين. وقال شافع: لغاية اللحظة لا نعلم من الذين اعتدوا على شقيقي وقتلوه وما هي الأسباب، وأنا سأتوجه اليوم إلى مصر للوقوف على ملابسات الجريمة.